السلام عليكم ومرحبا بكم في وصفات اقتصاديه بلمسه سحريه. كما راكم تشوفوا معنا عندنا طريقه تحضير خبز الباي، يجي بزاف بنين، يجي خفيف، يجي مشرب حتى للقلب، وراح نعطيكم بعض النصائح باش تنجحوا فيه. يجيكم هايل بزاف بزاف وخفيف، والاهم من هذا يجي معسل مشرب كيما راكم تشوفوا معنا في الصور. لهنا واش عندنا لي زانغريديون تاعنا؟ عندنا 4 حبات بيض كاملين، قرصه تاع الملح، ضروري ديروا القرصه تاع الملح لانه باش تكسر لكم هذيك الحلاوه. عندنا لهنايا انا كيلت بهاد الكيله، كيما نتوما تحبوا تعبروا بالكاس. واش ديروا كامل كيله ناقصه دو دوا، كيله ناقصه دو دوا كاوكاو محمص ومطحون، ما ترحيوهش بزاف يعني يكون شويه خشين. كيله ناقصه دو دوا لا شابلور اللي هي الخبز المحمص ويكون مرحي تاني. لهنا عندي كيله ناقصه دو دوا جوز الهند نواه كوكو، وعندنا كيله ناقصه دو دوا زيت نباتي. لهنا درت له زيت تاع السيترون، مغرفه كبيره تاع لافاني، والسر اللي راح يخليه خفيف هي 3 مغارف كبار تاع الفارينه، يعني 3 مغارف يكونوا معمرين ممسوحين، ما يكونوش مقبنين بزاف، يعني معمرين ويكونوا ممسوحين من الفوق. فوالا هذه هي لي زانغريديون تاعنا. وما ننساوش 2 خميره تاع الحلوى حوالي 20 غرام، وعندي لهنايا نص كيلو تاع السكر، يعني الكاس اللي تعبروا به المكونات عبروا به كاع لي زانغريديون تاعكم، وديروا نص كيلو تاع السكر. هنا ما تكتروش السكر يعني باش ما يجيكمش بزاف حلو، العجينه تاعكم تاع الخبز الباي يجيكم حلوه، وزيدوا من هذاك السيرو يجيكم حلو. لهنا راح نعطيكم تاني السر اللي يخلي لا بريونس هذيك فوق الخبز الباي تاعكم كيما شفتوا، ويجيكم تاني مشرب ويجيكم بنين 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 بزاف. لهنا واش بديت ندير؟ درت البيض تاعي، درت القرصه تاع الملح، ومن بعد درت السكر، بديت نخلط لي زانغريديون تاعي مليح. يعني راكم تشوفوا كل ما ندير مكون، كل ما ندير انغريديون راح نخلط تري بيان، يعني نخلطوه بالفوي بلا باتور بلا والو، غير بالخلاط اليدوي. فوالا لهنا بديت نخلط مليح. هنا علاش درت الفارينه قبل ما ندير خبز الباي والكاوكاو وهذاك نواه كوكو؟ درت الفارينه لان كيما نعرفوا الفارينه لو كان نخلوها في الاخر يعني راح دير لكم هذوك الحبيبات، ومن بعد كي تستفوا هذيك العجينه تاعكم تاع خبز الباي في السنيوه، هذوك الحبيبات راح يطلعوا لكم من الفوق، هما الفارينه والخميره تاع الحلوى. يعني الخميره تاع الحلوى من الاحسن انكم تغربلوها، والفارينه تاني كيف تغربلوها، ولا كانت مغربله من قبل ديروها في الاول ومن بعد ضيفوا الزيت. فوالا هذه هي. ومن بعد ضفت كامل المكونات، الكاوكاو والخبز المحمص وجوز الهند، وبديت نخلط. لهنا راني نتاكد بلي لي زانغريديون تاوعي تخلطوا تري بيان كيما راكم تشوفوا، راني نخلط مليح بالفوي. فوالا هذه هي. ومن بعد لهنا نجيب لا سباتول تاعي، بلا سباتول نعاود نزيد نخلط بيان من التحت للفوق باش نتاكد انه الفارينه ولا النواه كوكو هذاك ما هبطليش في القاع تاع الغيسيبيون تاعي. فوالا كيما راكم تشوفوا يعني كلش راهو واضح في الفيديو. جبت السنيوه تاعي اللي حندخلها للفوق. هنايا قبل ما نبدا ندهن السنيوه تاعي رحت شعلت على الفوق كيما عودتكم دائما. اي يعني مخبوزات ولا اي قاطو راح ديروه شعلوا دائما 5 دقائق الى 10 دقائق الفرن تاعكم باش يسخن لكم، خاصه الا كان هذاك القاطو ولا كان هذاك الخبز ولا فيه الخميره تاع الحلوى ولا الخميره تاع الخبز، يعني هكا باش هذيك الخميره ما تهبط لكمش. فوالا واش ديروا؟ شعلوا الفوق يعني حوالي 5 دقائق الى 10 دقائق، خلوا الفوق تاعكم يسخن تري بيان. هنا من بعد ما يسخن الفوق تاعكم ديروا القاطو تاعكم، ديروه في السنيوه. انا دهنت السنيوه فقط بالزيت، ما درت لها لا رشه سميد لا رشه فارينه لا والو، درت لها لانه السنيوه تاعي دائما نطيب بها. كي تشوفوا نتوما السنيوه تاعكم جديده ديروا لها الفارينه وديروا لها الزيت، يعني الزيت ومن بعد الفارينه. فوالا ولا كنتم قبل يعني متعودين دائما طيبوا بهذيك السنيوه، ما كان له ديروا لها الفارينه، ديروا لها فقط الزيت ما راحش يلصق معاكم. هذه هي. واش جبت لهنايا بعد ما درتو يطيب وطاب لي يعني من تحت ودرت له يتحمر شويه حوالي 2 دقائق من الفوق كيما راكم تشوفوا كيفاش طاب معايا. واش جبت لهنا؟ ما حبيتش ندير كاس ونص، كاين اللي يدير في الشربات تاعو كاس ونص تاع سكر، 3 كيسان ماء، يعني كميه تاع السكر تدوبليوها بالماء، ولا تحبوا ديروا 2 كيسان ماء 4 كيسان 2 كيسان سكر 4 كيسان تاع الماء و اون طرونش تاع سيترون. انايا واش درت؟ انا درت كاس تاع السكر 2 كيسان تاع الماء، يعني دوبليت دائما دوبليو الكونتيتي تاع الماء وديروا السكر يعني ناقص عليه.
هذه هي. ومن بعد واش درت بعد ما غلالي، يعني حسبت 7 دقائق، يعني ما حسب ماشي حتى 10 دقائق ولا 15 دقيقه، حسبت 7 دقائق. طفيت على الفرن تاعي، ومن بعد هذيك طرونش تاع السيترون نحيتها، جبت حوالي 2 الى 3 كويير تاع العسل. لهنا قلت لكم السر اللي حيعطيكم لا بغيونس في الخبز البيت تاعكم ويتشرب لكم القلب الحبه. هنا على هذه قلت لكم يعني ما تكتروش السكر في العجينه تاعكم، يعني حوالي نص كيلو تاع السكر كي ديروها في العجينه تاعكم، لانه درنا شربات، درنا كاس سكر، 2 كيسان ما، وحوالي 3 كويير ماشي معمرين بزاف تاع العسل. فوالا مع هذيك اون طرونش تاع سيترون. ومن بعد جبت البانسو، بديت ندير غير هكا من الفوق غادي تخي هكايا، يعني ما نهبطش البانسو فوق البلاط تاعي، لانه راح يلصق خبز الباي، راح يلصق معنا في البانسو. صافي كنت ندير غير هكا دي تخي من الفوق يعني بالعسل، وباش او ميم طون هذاك الا درتو لوز ايفيلي ولا كاوكاو ايفيلي درتوه فوق الخبز الباي يعني زينتو به، ولا تقدروا حتى ديروا جوز محمص، يعني جوز الهند محمص لهنايا راح يلصق معاكم هذاك الكاوكاو ولا هذاك اللوز ولا هذاك نوات كوكو اللي راح ديروه من الفوق. فوالا هذه هي. خليته يعني تشرب لي حوالي نص ساعه، قلت لكم حتى تقدروا حتى ديروه صباح وعشيه قدموه. يعني شوفوا كيفاش جا ما شاء الله، يجي خفيف ما يجيش بزاف خشين، يجي بزاف بنين. وفي الاخير ما نقول لكم ان شاء الله برك ما نكونش طولت عليكم الفيديو، وان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه ونكون خفيفه ظريفه عليكم. نلتقوا في فيديوهات اخرى ان شاء الله، وما تنسوش اللي جربت الوصفه تحط لنا كومنتار، تبارطاجي لي فيديو، والسلام عليكم. طيبة عنبر بجوار أحمد لا تبي